اهلا خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكون احوالكم كلها طيبة وجيده. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا نبداو كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. مرحبا بكم البنات معايا في فيديو جديد. واخا كندير معكم الكعيه وكنغبر غير سمحوا لي البنات، والله العظيم راه غير الظروف وما نعاودش لكم. راه حنا عندنا في مراكش راه تشنشيط، راه ما نعاودش لكم، راه باش تهزي الكاميرا والصهد وتصوري. والله البنات الا ما نعاودش لكم، راه اللي ساكنة في مراكش راه غادي تعرف، راه الموت ديال، وراه ما نقولش لكم راه تشنشيط، راه تنتشواو هنايا ولكن الحمد لله، والله الا الحمد لله. المهم كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وواحد الحاجة بغيت نقولها لكم، شكرا بزاف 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 للبنات اللي عاد انضموا للقناة عندي. كنقول لكم مرحبا و6000 مرحبا، نورتوني في القناة ديالي، وكنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون زعما عجبتكم ويعجبكم المحتوى ديالي. وكما العادة كما كنقول لكم، شي حاجة ما عجبتكمش انا على راسي وعينيا قولوها لي في الكومنتات، كنتقبل الاراء كيف ما كانت، طبيعة الحال تكون محترمه ايوا هادشي اللي كاين. هنا بديت لكم البنات الفيديو من هاد اللعيبة هادي، هاد الماكينة هادي اللي كنت قلت لكم عليها. والله البنات الا شخدوها بعينكم مغمضين، انا نفعاتني. كما شفتوا هنا طحنت فيها هيرنيس، كنطحن هيرنيس لولدي الصغير، وكنطحن واحد الكمية كثيرة وكنديرها في واحد القريعه باش تبقى ليا، حيت الا جيت نديرو هكا في هكا صاين في الرضاعة ما كيبيش يذوب ليا، هكا كيجيني عملي وزوين، وهكا كيشرب ليا الحليب. الصراحة نفعاتني البنات، واعرة واعرة. عرفتي انا بزاف بزاف الحوايج بغيت نديرهم فيها ابرا تجيني، راه بزاف الحوايج مازال ما درتهمش، ونفسي ندير فيها بزاف الحوايج بحال سليلو، بحال بزاف الحوايج. تنقول غير بلاتي شوية بلاتي شوية، راه الصاد بلاتي بلاتي، راه عرفتي راه ما يمكنش. راه كي قلت لكم البنات اللي في مراكش راه غادي يحسوا بيا، والله العظيم الا راه لا اله الا الله عليها وصافي. ولكن الحمد لله، الحمد لله على كل حال. المهم كما كتشوفوا معايا هانتوما البنات، راه كترجع الحاجة، شفتوها كيف دايرة، راه كترجع. المهم راه كنت شاركت معكم املو، شفتوها كي رداتو ليا على مزيناتو المهم ايوا قولوا لي البنات، كاينه شي تسافيره، كاينه شي تبحيره، ولا نتوما تتشوفوا بحالنا؟ حنا صراحة سافرنا، ولكن سافرنا شوية بكري، في الاول ديال شهر 7. دابا هاد الوقيته اللي الناس تيسافروا فيها وهذا هي فاش جات الحرارة، حنا مشينا في الحال بارد، ولكن c'est باس ما كاين الحمد لله. مشينا في واحد الوقيته اللي بعدا الدنيا شوية خاوية. اما دابا ودابا راه البنات راه كنشوف شي فيديوهات الناس ما لقاوش فين يسكنوا، خصوصا في المدينة ديال الشمال. والناس المراة البارح بات هي ولادها وراجلها باتوا في الطوموبيل، ما لقاوش، قالت لك الكرا ما لقاوش، لدرجة ان الكرا ما كاينش. عرفتي الدنيا عمرات. صراحة انا كنفضل والله العظيم البنات، كنفضل اللي بات تسافر اما في الاول شهر 7 ولا الاخر شهر 8 ولا الاول شهر 9، كتكون الدنيا مخيفطه والدنيا زوينة ونقيه وكتلقاي الكرا وثمن مناسب. المهم بعدا تتمشي تتسافري في خاطرك، ماشي كيف بحال عرفتي. دابا تنشوفوا الناس كتعاني من الاثمنه الخيالية، كتعاني من الكرا واصل 700 درهم الليلة، واصل 800 درهم الليلة، راه بزاف والله الا بزاف البنات. الصراحة مع عثمانهم زعما كيهزوا الثمن، خصوصا شهر 8 بزاف. داكشي باش احسن بنادم يتفادى كاع السفر في شهر 8، واخا راهي تنبردوا على راسنا حنا تنتشواو هنا، ولكن c'est باس ما كاين. ايوا المهم هادشي اللي كاين البنات. هنا بغيت نشارك معكم، سمحوا لي، بغيت نشارك معكم هنايا هادي الترجله. عرفتي البنات انا راه كتحمقني شي حاجة سميتها الترجله، عرفتي راه خارجه غير بغيت نتقدى وشفتها صدفة، انا راه ما يتحبنيش زعما كاينه ولا هذا. السيد اللي كان قدام عنده الاقامة والقزبور وداكشي، كيجيب داكشي طري، كيجيب داكشي مزيان، وهي تبان ليا عنده. قال لي زعما زوينة خذها بعينك مغمضين، حيتاش نقول لكم ماشي اي واحد لما كنتوش كتعرفوا السيد مزيان ومتقي الله، ماشي اي واحد تاخذوها من عنده. المهم راكم فهمتوني، حيتاش هي راه الا ما كنتش كتعرفي شي حد نيت ونيت اللي عنده نقية وهذا ما تاخذيهاش. هذه هي البنات راه طيبتها، راه فنه، عرفتي فنه. راه دابا هضرت معاكم راه في هذا الفيديو هذا، راه دابا صورت لكم هذا الفيديو شي يومين دابا باش صورت لكم هذا الفيديو، وراه عاود خديتها البارح. تقادات لي وعاود شتيتها البارح، مازال كاع ما طيبتها، اليوم عادي غادي نطيبها. المهم انا كنديرها كلها واخا هكاك، هي راه كتعطيك واحد فاش طيب هذا تعطيك كمية شوية، فهمتوا؟ ماشي ما تعطيكش بزاف، هي هادشي باش سميتو، ولكن راه بنينه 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 الا عرفتي تصاوبيها. وصوبوها على هاد الطريقة اللي درت لكم. سمحوا لي فيها الهضرة كثير ولكن عزيز عليا نشرح لكم. المهم صوبيها على هاد الطريقة، انا شتيتها قردتها، شفتوها ما فيها زريعه ما فيها زبل ما فيها حتى شي حاجة، نقية كتشقشق هكا على مزيناتها. المهم شتيتها غسلتها البنات مزيان، كيكون فيها التراب وداكشي، غسلوها شي 4 ولا 5 الغسلات مزيان. صافي شديتها درتها في الكوكوت، كاين ما كيديرش ما وديش تسدي عليها، ما تسديش عليها ماشي مشكل. المهم قلت لكم سدو ديروها في الكوكوت، درت عليها الثومه واحد ثلاثة الثومات محكوكين، القزبر والمعدنوس حتى هما قردهم. هنا البنات خديت معايا فاش عرفتها بيت نصاوبها، خديت معايا شوية ديال ماشي الهريسه السودانية، هادشي السودانية مطحونه زوينة كتجيبها، الا ما كانتش حرارة ما تتكونش زوينة، تجي فنه البنات بالسودانيه. الا ما عندكمش هاد السودانية هادي ديروا دوك المزاود دوك صغيورين هادوك حتى هما ترمي واحد جوج فيها كتجي زوينة. صافي هنا درت شوية الملحة، شوية ديال البزار، وشوية ديال الكمون. غندير واحد شوية ديال التحميره حتى هو غنزيدو. الحاجة وحده اللي ما درتش معكم هنا قدام الكاميرا ولكن درتها من بعد حيت نسيتها، هي ماتيشه غير وحده البنات، ماتيشه وحده. كاينه اللي ما غاديش تقول لك كاينه اللي ما تجيش فيها ماتيشه، انا كتعجبني بماتيشه كتجي فنه كي قلت لكم، كتجي بماتيشه غزاله وزيت العود، ما ديروش الزيت الاخرى الا بغيتو البنه البنات زيت العود. صافي واحد الكويس تاع الماء ضروري البنات، ما تنساوش ماتيشه، انا راه ما بينتهاش لكم حيتاش نسيتها، تتفكرتها ورديتها فوق البوطه عاد باش مشيت جبت ماتيشه غسلتها وحكيتها فيها وعاد سديت على الكوكوت. المهم كتجي فنه. هنايا شديت الحوت تا هو شرملتوه بالكمون والحامض ولا الخل اللي عندكم. هذه هي الطريقة اللي كندير. واخا البنات الحوت راه طلع عليه الشان، الا قلت لكم الاثمنه اللي عندنا في مراكش راه تصدموا، راه الحوت السردين هذا السردين اللي ما تيتجا فيه حتى شي واحد ولا داير عباد الله 30 درهم ولا حطيت 30 درهم. ولا لا يلاه، ولكن ما عندي ما ندير زعما تهينا، بغينا قلنا بغينا نشدها ماشي مشكل، واخا هكاك ماشي شي حاجة، يعني ماشي داك السردين هو كاع طالع في الثمن وماشي شي حاجة الصراحة. هي هادي كنا تناخذوه غير ب 10 دراهم وعلى مزيناتو وبنين، هذا ها هو ب 30 درهم والله ما عجبني، ما عجبنيش كيف بحال داك اللي تناخذو. ايوا المهم هادشي اللي كاين البنات. انا راه غنشارك معكم الغديوه ديالي اللي بسيطة، درت واحد شوية شلاضه الخس وشوية الخيار والليمون، راه هي هذيك اللعيبة اللي صاوبت معكم ترجله تتجي فنه، درت فيها الزيتون في الخطة طابت، رميت فيها الزيتون شوية المصير، صافي شوية الدنجال قليتو، شوية الفلفله. هذا المهم غدا بسيط الحمد لله. اللهم اديم نعمه وحفظها من الزوال، كل واحد عنده رزقه في دارو، كل واحد عنده خيره في دارو، الحمد لله على كل حال. هنا كيتسالى الفيديو ديالي وكنقول لكم تهلاو ونتلاقى في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامة.